ريت فيني اسمعك اكثر. بيهمك الموضوع؟ كثير. يا ريت فيني اسالك كم سؤال. اي تفضلي. حبيبي رح نتاخر. معك حق حياتي. بالاذن ان شاء الله بمناسبة ثانية بيصير لنا نحكي.